الدمعة ديال اليتيم غالية مع سيدي ربي الحبيب سبحانه وتعالى عز وجل. راه اللي بكى شي يتيم راه ما عندوش البلاصة ديالو مع سيدي ربي الحبيب سبحانه وتعالى عز وجل. الانسان يفرح اليتيم، الا ما لقيتيه ما تعطي له حك له في راسو، ابتسم له في الوجه ديالو، فرح القلب ديالو. علاش غتحقرو؟ علاش غتدي له البلاد ديالو؟ لان ما عندوش باه اللي يدافع عليه. وقوم الظالمين، اش غادي نقول لكم؟ راه داكشي اللي فيكم كافيكم، الله يجعل شي بركة. هذا هو الكلام ديال المعقول. راه كيتسناكم العذاب الاليم مع سيدي ربي الحبيب غدا يوم القيامة، لان حقرتوا على اليتامى وحقرتوا على الناس ضعفاء، بكيتوا الناس وحقرتوا الناس الظالمين. اش غتقولوا الله تعالى غدا يوم القيامة؟ الدنيا فايته، شنو كاين في الدنيا؟ الدنيا لا تساوي شيئا عند الله. راه عييت نقول لكم اودي الدنيا لا تساوي شيئا عند الله، وانتم ملهوفين على الوسخ ديال الدنيا. الاذان كيودن وما كتمشيوش تصليو. علاش ما كتمشيوش تصليو؟ انتم تاركين الصلاة، وتارك الصلاة ما يشوفش فيه الله تعالى عز وجل. اش كاين في الصلاة؟ كتذكر الله تعالى عز وجل في الركوع، وكتذكر الله تعالى في السجود، وكتقرا السورة ديال القران الكريم. هذا هو اللي كاين في الصلاة. علاش ما كتمشيوش للصلاة؟ علاش ما كتنقيوش الحالة ديالكم من الوسخ وتنقيو القلب ديالكم من الخبث؟ علاش اودي؟ علاش ملهوفين على الوسخ ديال الدنيا وكتحقروا من الفوق على اليتامى وعلى الناس ضعفاء؟ هذاك راه نخدمو وناكلو، الا زاد الهضرة نرميه في الحبس. انا راه كنعرف الناس في الرباط، والله حتى نصيفطو فين غيتربى، والله يا بابا حتى نهضر مع رئيس المحكمة حتى يسد عليه. ها ايوا الا حقرتيه انت في الدنيا غايدوز الحبس ويدوز العذاب، ونهار يوفى له الاجل غادي يمشي لعند الله تعالى داك المظلوم عند سيدي ربي نقي. رانا انت ولا انت اللي غادي تمشي موسخ عند الله تعالى عز وجل، تمشي لعند سيدي ربي الحبيب ظالم ظالم. تمشي لدار البقاء. شنو هي دار البقاء؟ تما غادي نجلسوا طول الابد، ما كاينش تما الموت. اللي غيمشي لجهنم هو فيها، اللي غيمشي للجنة هو كيتبرع مع راسو، لان دار الاعمال الصالحة وصبار. ما غراتوش الدنيا الغرة، ما غراتوش الحوايج الناس يديهم يسرقهم، يسرق البلادات د الناس ويدي د الناس ويحقر على الناس ويشري السيارة الفاخرة يبقى يبان على الناس، ينفخ الكرش ديالو على الناس. هادشي ما غروش المؤمن صالح، ما غروش هادشي هذا. صلى الصلاة ديال ربي الحبيب واعمال صالحات علاش قدر، وسد الفم ديالو، لا ما تكلمش في شي حاجة ديال الدين وشي حاجة ديال المعقول ما يتكلمش معاك. الظلامه لا، حادين غير التبرقيق، حادين غير تشفارت، حادين غير تنصبت، وحادين غير الحقره والظلم. نخدم هذاك، نعطي له انا 2000 ريال زايدة فيا، خليها في الجيب ديالي، خدمته لا زاد هضره ولا حتى نصيفطو فين غيتربى. هادشي اللي مقابلين الظلمة، ولكن هادشي ما يدوم لكمش. سمحوا لي الظلمة، انا كنعذركم لان انتم تاركين الصلاة، لان انتم عندكم الخلل في المخ ديالكم، هادشي باش كنعذركم. وتبارك الله على الاخوة المغاربة.